الصمت يبرح للسوالف دروبه، لا طال صمتي خطوته ما قصرها، ما عاد تعجبني طريقة اسلوبه، يبدا بها وان طولت ما اختصرها، غض النظر عن بعض الاشياء مثوبة، عمل عيون احيان لدت نظرها، من البيوت الصادقة للكذوبة، تستنطق لسان القريحة اصورها، لو هي عن افكار القصيد محجوبة، ولو هو على حدود الخيال انتظرها، كانها قصيدة كل ابوها عذوبة، خذت من الكوثر وزمزم بحرها، رحمها من الله في طرفها عقوبة، ونعمة ما هي بتدوم للي شكرها، عود يضيق ويتسع فيه ثوبه، خصوصا التحتي من الفوقية أرها، من ثقل ممشاها تقول مغصوبة، ريشة حمامة بين ثرها وثرها، وليل يتوه الليل فيه وينوبه، من كسوة الكعبة خصايل شعرها، يحسس الثلث الأخير بعيوبه، لضاع في غامق سواده نحرها، وسود تسولف عن معاني العروبة، لدققت في الشي بين حورها، كانها تواجه من هدبها صعوبة، وكأنه يكف وساعها عن بصرها، طرافها بالزعفران مخضوبة، من هالشيوخ تدق نقشة اغترها، فدنا مفاتنها الرجال مغلوبة، وفقصة مفاتنها عذاب نصرها، لا شافها الشاعر تلمس جيوبه، وان شافها قاصر ثيابه عذرها، تقلب مراسيم الحداد الخطوبة، وشيخ المحتاج قيمة مهرها، مرت علي وانا على وجه توبة، وقفت والتوبة عطتني ظهرها، ابليس صوبي لو مانيب صوبه، ولو ان علومي يفيده ما سترها، واللي يحب الله ويكره ذنوبه، مو هو بيسرك حاله ما غفرها.